وتو بعد نفسر علاش. بالحق. علاش؟ لا، tension اللي طالعه، tension اللي طالعه هذيا نتاع ال championnat هذيا، نتاع كره كبير ولات الناس بين بعضها على خاطر الكاس. والله هو زدت اكدت، انا متاكد من المعلومه، دينار البلاد الوحيدة دينار ما تاخذوش كي تهز البطوله. انت طرف النحاس هذاك يهزوه، يتقيد في التاريخ ويمشيو به ال Champions League. اي لا. من خليتوه في واحدة الاول وواحدة الثانية وخليوكم زوز ماشيين على خاطر شوف ما نوصلوش. لا، فما بلاتوات، شوف شوف، فما بلاتوات لازم حتى الصحفيين والكل، وكل ما هو يطلع في بلاتو في كامل التراب الجمهوري، من البنزرت البنقردين، راديوات دولية معناتها تابعة الدولة، راديوات خاصة، تلافز، لازم تختاروا شكون يقعد في البلاتوات، تقعدوا البلاتوات، على خاطر مش معقول فما عباد، exemple نعطيك، باش نبدا بالنادي الافريقي، يبدا يخدم اجير في النادي الافريقي ويجيبوا حل للترجي، ما تجيش. تنجم محب وحتى تفوت حدودك، اللي لاهين بالقناة ولا بالراديو يليمينيوه مهما يكون اسمه، لانه طب برشا حاجات ماهوش معقول في خسارة تجيب تسيب السم في الراديو للجماهير. راهو الجمهور ما تلوموش، سريع الالتهاب. جمهور راهو على قده تفكيره، يحب يتغش يتغش. هذاك جمهور الكوره، وراهو جمهور الكورة كي الببغاء، ياخو من البلاتوات وياخو من المدربين وياخو من رؤساء النوادي وياخو. وعلاش انا يعجبني المسؤول وحتى زاد ذكر les personnes entre guillemets ولا soi-disant influentes اللي خذاو un certain moment poste في جمعية X، وقت اللي هبط statut à chaud بعد الماتش تاع تجيش، يعني الحقيقة حاجات كيف من هكا. انا تو عادي رادس ولا اسمه جهنم رادس، مباراة تستنى في، سمعت انا واحد سان داون استنى في مباراة في جهنم رادس، معناتها normal اللي شتر والجحيم ولا مش معقول. est-ce que normal انت واحد اجير في جمعية يجي جمعية الاخرى خاسرة وهو يعديوه بالفيديو، يصوروه ويتبسم ويغمز ويعمل هكاك الغمزه، زعما ذيك بيلانتي ما تجيش، راه مانيش في الشارع. نجموا واحد هاني، انا كنت عزيز البرة، كنا شيخين على بعض، نخطوا هوني فنعملوا حويجات في نطاق المعقول، لكن ما نخرجوش على الخط باش العباد تحط لنا j'aime، ومن بعد نكونوا احنا بتاخذها بالمحاولة نكونوا احنا سبب في مشكل. لو انت حطيت صبعك على الجرح، حطيت صبعك على الداء وسلطت الضوء على حاجة مهمة ومهمة للغايه. ان شاء الله ترجع الهيكا بصراحه، والله والله والله. معناتها هذاك هو الحل انت؟ ما لا، كان شوف، لازم les émissions تقف والعباد تتحاسب على كل كلمة يقولوها. bien sûr، bien sûr. تو انت كي تجي، احنا توا في البلاتوات والعباد تضحك وشيخه وعامله جو، اخويا لا غالب، احنا ما توانسة والعالم الثالث، تحبوا ولا تكرهوا، ما نفهموا كان بالقوه، ما نفهموش بالسياسه. كي كان جات موجودة هكا ما يولي مالي المول يخافوا ويقول لك عارف شو تقول، على خاطر بتجيني خطيه ب 20 و30 و40 و50 مليون. ماهوش معقول. راي كوره. ويقف البرنامج. راي كوره، l'Espérance هزتها 1000 مره، ال Club هزتها، قروان هزتها، بنزرت هزتها، راي لعبه، راي في الاخر لعبه، تشيخ عليا ونشيخ عليك وتقعد حد الغادي. ما نمشوش الكره، ما نمشوش بداو احنا جمهور هذا يتكتك كيفاش باش يصدم على الحومه الاخرى وهز السلاح ابيض معاه. ايش معناتها السلاح ابيض؟ باش يعمل طهور عيد ميلاد؟ ما هو باش اللي يعرضوا يدغروا، خلينا نقولوها بالعاميه. وهذا من شكون؟ كان يلقاو مسؤولين رزان. علاش انا نشيخ ساعات على مسؤول رزين؟ جماهير تكتب ساكتين لهم، سبوهم، سب الجامعه، سب. فما اللي يمشيوا خويا في تعجبهم الشعبوية هذا، وفما اللي يحملها هو، ومن بعد باش يغلب الجماهير يغلب بال résultat في ال terrain. والخدمه. ما هو انا الجمهور نسب فيك، ما خذيتليش حقي، بالنسبة لي انا ما خذيتليش حقي. الجماعة اللي بعد كي تركح لي l'équipe بتاعك وتربح لي en déplacement كل باش نصفق عليه. ولذا فما عباد بصراحه، حتى المقدمين كيف كل زملاء كلنا سيدي، مش معقول اللي سمعته البارح من نهار حد لتوا، quel que soit على ال Club، quel que soit على الترجي. راهو صايرة حاجات، راهي كارثة في البلاتوات، كارثة بأتم معنى الكلمه. سمعت ال week-end هذا. نرجع نحكيو من بعد avec plus de détails حول الموضوع هذايا، على خاطر نجمو نحكيو من بعد حتى على la déclaration اللي كان عملها السيد مهدي ميلاد. تو ناخذ رايك في مرحبا. في ال déclaration اللي عملها بعد ماتش المستيره.